بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعظم الله أجورنا وأجوركم بشهادة مولانا الإمام موسى بن جعفر الكاظم سلام الله عليه. طبعا من أبرز ما يلاحظ في شخصية الإمام الكاظم سلام الله عليه وحياته وسيرته هي أنه كان ملازما ومنقطعا في العبادة لله عز وجل. يعني عد الإمام سلام الله عليه من أكثر أهل زمانه عبادة وانقطاعا لله عز وجل، فقد كان كما ينقل أعبد أهل زمانه وأفقههم وأسخاهم، وروي أنه كان يصلي نوافل الليل ويصلها بصلاة الصبح ثم يعقب حتى تطلع الشمس ويخر ساجدا لله فلا يرفع رأسه من السجود والتحميد حتى يقرب زوال الشمس، وكان يدعو كثيرا فيقول: اللهم إني أسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ويكرر ذلك. وكان من دعائه أيضا سلام الله عليه: عظم الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك. وكان يبكي من خشية الله إلى آخره. وكان سلام الله عليه، لاحظوا، يبيت الليل ساجدا قائما ويقطع النهار متصدقا وصائما. وحدث المؤرخون أنه كان كما نقل أعبد أهل زمانه حتى لقب بالعبد الصالح، ويعرف بباب الحوائج إلى الله لنجاح المتوسلين إلى الله تعالى به، وكرامته تحار منها العقول. وأنقل هذا الكلام أيضا الذي يبين عمق الإمام، علاقة الإمام الكاظم سلام الله عليه بالعبادة وبالسجود بشكل خاص، كما نقرأ حليف السجدة الطويلة والدموع الغزيرة عن عبد الله القزويني أنه قال، لاحظوا: دخلت على الفضل بن الربيع وهو جالس على سطح فقال لي: أشرف على هذا البيت وانظر ماذا ترى. يراقبون بالإمام كانوا. فقلت: أرى ثوبا مطروحا. فقال: انظر حسنا، يعني انظر جيدا. فتأملت فقلت: رجلا ساجدا. فقال لي: تعرفه؟ قلت: لا. قال: هذا مولاك. قلت: ومن مولاي؟ فقال: تتجاهل علي؟ قلت: ما أتجاهل، ولكني لا أعرف لي مولى. فقال: هذا أبو الحسن موسى بن جعفر، إني أتفقده الليل والنهار فلم أجده في وقت من الأوقات إلا على الحالة التي أخبرك بها أو أخبرتك بها. يصلي الفجر فيعقب إلى أن تطلع الشمس، ثم يسجد سجدة فلا يزال ساجدا حتى تزول الشمس، يعني إلى الظهر. وقد وكل من يترصد له بالزوال، فإذا أخبره وثب يصلي من غير تجديد الوضوء، فأعلم أنه لم ينم في سجوده ولا أغفى، فلا يزال كذلك إلى أن يفرغ من صلاة العصر. فإذا صلى العصر سجد سجدة فلا يزال ساجدا إلى أن تغيب الشمس، فإذا غابت الشمس وثب فصلى من سجدته، فصلى المغرب من غير أن يحدث حدثا، ولا يزال في صلاته وتعقيبه إلى أن يصلي العتمة، يعني العشاء. فإذا صلى العتمة أفطر على شواء يؤتى به، ثم يجدد الوضوء، ثم يسجد
ثم يرفع رأسه فينام نومة خفيفة، ثم يقوم فيجدد الوضوء، ثم يقوم فلا يزال يصلي في جوف الليل حتى يطلع الفجر، فإذا هو قد وثب لصلاة الفجر فهذا دأبه منذ حول إلي. هذا أحد الملاحظين لعبادة الإمام الكاظم سلام الله تعالى عليه. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة مولانا الإمام الجواد والإمام الكاظم، وفي الآخرة شفاعتهما بحقك يا رب العالمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.